Alhamdulillahi ala silati Thumma salamullahi ma'asolati Ala nabiyyin ja'a bil tauhidi Wa qadahadin an tauhidi فأرشد والقالدين الحق بسيفه وهادي للحق محمد العقيب لرسل ربه وآله وصحبه وحزبه وبعد فالعلم بأصل الدين مهتم يحتاج للتبيين لكن من التطويل كالإمام فصار فيه الاختصار ملتزم وهذه ذات لقبتها جوهرة التوحيد قد عزبتها والله أرجو في قبول نافعا فها مريدا للثواب طامعا فكل من كل فشرع وجبا عليه أن يعرف ما قد وجبا لله وجائزا وممتنعا ومثل ذلك فاستمعا إذ كل من قلد بالتوحيد إيمانه لم يخلو من ترديد ففي بعض القوم يهجوها وبعضهم حقق فيه الكشفا فقال إن يجزم بقول غيره كفى وإلا لم يزل في الطير فأتم بأن أولى بما يجب معرفة وفيه خلق منتسب فانظر إلى نفسك ثم انتقي للعالم العلوي ثم السفلي تجد به سمعا بني الحكم لكن به قام دليل العدم فكل ما جزى عليه عدم عليه قطعا يستيقظا وفسر الإيمان بالتصديق والنطق بالتحقيق فقيل شرطك العمل وقيل بل شطر وإسلام شرها بالعمل مثال هذا الحج والصلاة كذا صيام الفرائض والزكاة ورجحت زيادة الإيمان بما تزيد طاعة الإنسان ونفسه بنفسها وكيل له الفرق
لا يشابه آدم وأنه لما ينال آدم يخالف برهان هذا كدام قيام بالنفس وحدانية منزها أوصافه سامية عن ضد أو شبه شريك مطلقا ووالد كذا ولد وأسبقا وقدرة إرادة وغيرت أمرا وعلما ورضا كما ثبت وعلمه ولا يقال مكتسب فاتبع سبيل الحق واتره الريب حياته كذاك كلام السمع ثم البصر به أتى السمع فهل له إدراك أو لا خلق وإن قوم الصافي رب حي عليم قادر مريد سميع بصر ما يشاء يريد متكلم ثم صفات الذات ليست بغير أو بعين الذات فقدرة بممكن تعلقت بلا تناهي ما به تعلقت ووحدة أوجب لها ومثله إرادة والعلم لكن هذه وأما أيضا واجبا وممتنع ومثل ذاك كلامه فنتبع وكل موجود أنت السمع به كذا بصر إدراكه إن كلا به وغير علم هذه كما ثبت ثم الآيات ما بشيء تعلقت وعندنا أسماؤه عظيمة كذا صفات ذاته قديمة وقيل أن أسماؤه توقيفية كذا الصفات كالألفاظ السمعية وكل نفس أوهمت تشبيها أوله أو فوض ورم تنزيها ونزه القرآن أي كلامه عن الحدوث واحذر انتقامه وكل نفس للحدوث دلا احمل على اللفظ الذي قد دلا وليستعين بذي الصفات في حقه كالقول في الجهات وجائز فيها حقه مكانا إيجادا إعداما كرزقه لما فخالق لعبده ومعمل موفقا لمن أراد أن يسير وخالق لمن أراد بعده ومنذر لمن أراد وعده
فوز السعيد عنده بأزله كذا الشقي ثم لم يتكل وعندنا للعبد كسب كل به ولكن لم يؤثر ضعيفا وليس مجبورا ولا اختيارا وليس كل يفعل اختيارا فإن يصبنا فبمحض الفضل وإن يعذب فبمحض العدل وقولهم إن الصلاة واجب عليه زور ما عليه واجب ألم يروا إلى ما أطفالا وشبهها فهذه النهاية وجائز عليه ترك الشر والخير كالإسلام وجهل الكفر فواجب إيماننا بالقدر وبالقضاء كما أتى بخبر ومنه أن يبصر بالأبصار لكن بلا كيف ولا انحصار بالمؤمنين